أهلا بالجميع، أتمنى أن تكونوا بألف صحة وعافية. أهلا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو كما تم التصويت في المنتدى أو كوميونوتي، صوتتم على اختبارات الفصل الثاني اللغة الفرنسية للسنة الخامسة ابتدائي. اليوم راح نلبي الطلب وراح أعمل حل اختبار الفصل الثاني يتعلق بالمتحف. قبل أن نبدأ في قراءة النص والشروحات، أتمنى منكم فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس واضغطوا على لايك. شاركوا الفيديو مع أصدقائكم لتعم الفائدة. سنبدأ في قراءة النص وشرحه. Notre visite du musée. Le samedi 10 décembre إذا يوم السبت 10 ديسمبر nous sommes allés au musée national سيرتا. ذهبنا إلى المتحف سيرتا à Constantine الموجود في قسنطينة. Le musée se compose de plusieurs salles. إذا المتحف لديه عدة صالات أو قاعات أو Notre guide nous a montré des objets anciens. الجيد هو الشخص الذي يساعد الناس في فهم ما هو موجود داخل المتحف. إذا أظهر لنا des objets anciens الأشياء القديمة. Dans le passé في الماضي les Algériens fabriquaient des ustensiles de cuisine. جزائريين قديما كانوا يصنعون الأواني المنزلية. D'une salle à l'autre, nous avons vu des tableaux et des sculptures. إذا من صالة إلى أخرى رأينا لوحات ورأينا أيضا تماثيل نحتية. À la fin de la visite, في نهاية الزيارة, nous avons rencontré قابلنا un sculpteur نحات qui nous a montré الذي أظهر لنا des statues تماثيل. Quelle belle visite. ما أجمل هذه الزيارة. هذا بالنسبة إلى النص. سننتقل إلى قراءة الأسئلة. 1. Compréhension de l'écrit. 1. Choisis la bonne réponse. اختر الإجابة الصحيحة. Nous sommes allés au Musée national du Moudjahid, Musée national du Sirta, أخيرا Musée national des Beaux-Arts. إذن الإجابة نجدها في النص. نتبع فقط ما كتب هنا. nous sommes allés. ها هو nous sommes allés والإجابة هي au Musée national Sirta à Constantine. إذن الإجابة هي nous sommes allés au Musée national du Sirta. ثانيا qui a montré des objets anciens. من أرى لنا الأشياء القديمة؟ الشخص الذي أرى لنا الأشياء القديمة. الإجابة نجدها في النص. كتب في السؤال objet ancien. سنبحث عن كلمة objet ancien ونجد الإجابة. ها هي des objets anciens. نعود إلى أين بدأت الجملة بالماجيسكول. بعد النقطة تبدأ بالماجيسكول. إذا هنا بدأت الجملة ونقول Notre guide nous a montré des objets anciens. هذه هي الإجابة الصحيحة في السطر الثاني. نعود إلى السؤال. Qui a montré des objets anciens. نقول le guide a montré des objets anciens. ثالثا trouve dans le texte le synonyme du mot joli.
trouve أوجد في النص trouve dans le texte أوجد في النص le synonyme المرادف الذي لديه نفس المعنى du mot كلمة جولي. إذا هو أعطى لنا جولي ونحن نبحث في النص عن كلمة تشبه جولي مرادف جولي. سنبحث في النص عن مرادف جولي. إذن جولي نجدها في الأخير بل بل في السطر الأخير بل ونقول لا نكتب بل مباشرة نكتب نكتب le synonyme le L بالماجيسكول le synonyme du mot joli est belle et نكتبه EST EST. ويمكن أن تعودوا للسطر تكتبون جولي يساوي بل واكتبوا جيدا كلمة جولي لأنها مكتوبة. الكثير من التلاميذ لا يكتبون الكلمات التي توجد في السوجي في موضوع الاختبار لا ينقلونها جيدا رغم أنها مكتوبة. ننتقل إلى رابعا relève du texte انزع من النص un complément de lieu. بالنسبة للكومبليمون دو ليو لي زانديكاتور دو ليو هذا الدرس عملته بصفة سهلة بدقة بالتفاصيل لون ديتاي بكل تفاصيله. عملت فيديو عليه سأترك لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. لما على بالوش الذي لا يعرف ما معنى كومبليمون دو ليو أو يجد صعوبة في هذا الدرس ما عليه إلا مراجعة الدرس الذي وضعته سأتركه في صندوق الوصف. ادخلوا لتتعرفوا على كيفية إيجاد الكومبليمون دو ليو. رابعا relève du texte un complément de lieu. complément de lieu ظرف المكان ونجده في النص. Le samedi 10 décembre, nous sommes allés au musée national Sirta. Nous sommes allés où? لنجد الكومبليمون دو ليو CCL نطرح سؤال où. إذن CCL في هذه الجملة هو au musée national Sirta à Constantine. كل هذا à Constantine CCL au musée national Sirta CCL. Le musée se compose de plusieurs salles. Notre guide nous a montré des objets anciens. Dans le passé, les Algériens fabriquaient des ustensiles de cuisine. لحد الآن وجدنا فقط musée national Sirta مع à Constantine. D'une salle à l'autre, nous avons vu des tableaux et des sculptures. À la fin de la visite, في آخر زيارة, nous avons rencontré qui? Un sculpteur qui nous a montré des statues. Quelle belle visite. إذن الوحيد هو musée national Sirta à Constantine CCL. الإجابة نكتب le complément de lieu est EST et ونكتب au musée national Sirta à Constantine سطروا تحته واكتبوا CCL. خامسا complète. Le guide montre des objets anciens. Vous il complète معناه أكمل. Le guide montre vous il des objets anciens مكتوب هنا des objets anciens. السوجي le guide بدله في الأول بفو ثانيا بدله بإل au pluriel هو. إذن ماذا سنغير؟ بماذا سنكمل؟ بالverbe montre. أظهر montre. Le guide دون أن تكتبوه le guide هو il au singulier هو montre la terminaison e في الأخير e. عندما نكتب vous يتبدل ويصبح montrer. سأكتبه لكم montrer.
montrer. إذا montre أعطاه لنا au présent في الحاضر، يجب عندما أن أكتب مع vous أضعه أيضا في الحاضر، أبدل E ب EZ، سيصبح vous montrez les objets des objets anciens. Il الآن مع il نكتب montre ENT EZ ENT. Il montre des objets anciens. هذا هو التحويل إلى vous و il au pluriel في الحاضر. ننتقل إلى سادسا. Écris au féminin le mot souligné. اكتب في المؤنث le mot souligné، الكلمة التي سطروا تحتها. سنقرأ الجملة. Un Algérien fabriquait des ustensiles de cuisine. Un Algérien هو في المذكر بالنسبة للذكر. بالنسبة إلى المؤنث هنا تغييرين، un يصبح une. لا تنسوا كتابة U بالماجيسكول والذي بقي الغست بالمينيسكول. ألجيريان أيضا اتركوه بالماجيسكول ألجيريان ونضيف ان او يصبح ألجيريان. سألونه بلون آخر روج. une أيضا سنغيره. إذن un يصبح une، un للمذكر une للمؤنث. ألجيريان بالنسبة للمذكر، بالنسبة للمؤنث ألجيريان je double le n. هذا الدرس من لوغتوغراف، إذا حبيتوا ندير عليه درس كامل ما عليكم غير تتركوا لي تعليق، أخبروني في التعليقات إذا أردتم أن أشرح درس المؤنث بالنسبة إلى البروجي 2 سيكونس 1 تأنيث، كيف نحول من المذكر إلى المؤنث. سبق وأن عملت فيديو تحويل المذكر إلى المؤنث وتحويل المذكر إلى الجمع، هو بصفة عامة ولا يخص السنة الخامسة. إذا حبيتوا روحوا شوفوا الفيديو. وإذا أردتم أن أتقيد بكتاب المدرسي، ما موجود في الكتاب المدرسي لمستوى التلاميذ سنة خامسة، سأقوم بالفيديو، ما عليكم إلا ترك تعليق. إذن une Algérienne fabriquait des ustensiles de cuisine. ننتقل إلى البرودكسيون إكريت. إذن هذا أيضا يتحدث عن المتحف. طلب منا أن نكتب باراغراف، فقرة من 4 إلى 5 جمل وليس أسطر. 4 إلى 5 جمل pour décrire لنصف ce que tu as trouvé dans ce musée. إذا زرت متحف، وصف لنا، اكتب لنا وصف لنا في 4 إلى 5 جمل ماذا رأيت. n'oublie pas، لا تنسى d'utiliser le présent de l'indicatif. استعمل الحاضر. إذا الأفعال يجب أن تكون في الحاضر. les verbes au présent de l'indicatif. utiliser les phrases déclaratives، نستعمل جمل خبرية ولا نستعمل الاستفهام. aide-toi de la boîte à outils suivante. إذا أعطى لنا هذا الجدول يساعدنا. بعض التلاميذ يكتبون كلمات خاطئة رغم أنها موجود، لا يستغلون جيدا الجدول. مثلا موزي ينسون الأو رغم أنه موجود في لا يجب أن نكتب كلمات دون النظر إلى الجدول، ربما موجودة لكي لا نخطئ فيها. نون verbe إذا أسماء أفعال. vocabulaire du musée كل ما يخص كلمات موجودة في الموزي تعني الموزي المتحف. adjectif الصفات. les noms أسماء. le musée national des beaux-arts، le musée des animaux، le musée archéologique de جميلة. إذا أعطى لنا ليساعدنا 3 متاحف، يمكن أن نختار متحف آخر أو نتقيد بما موجود هنا. أفعال
visiter زيارة يزور arriver الوصول rencontrer مقابلة trouver وجد accompagner retourner regarder. Vocabulaire du musée, des tableaux, لوحات, le couloir, des statues, une salle, des sculptures, le guide, la brochure, des animaux. Les adjectifs beau, جميل, grand, كبير, superbe, lent, vaste, واسع, petit, صغير, rouge, أحمر. ويمكنكم استعمال les adjectifs أو صفات أخرى إن كنتم تعرفون. بالنسبة لهذا لا برودكسيون إكريت، سبق وأن عملت فيديو عن كيفية تحرير فقرة، كيفية تحرير برنامج فقرة. كان هذا الجزء الأول، سأترك لكم الرابط في صندوق الوصف. وهذا الفقرة هي الجزء الثاني. إذا حبيتوا ندير لكم هذه الفقرة عن هذا الموزي، عن المتحف، زيارة متحف، تعبير كتابي عن زيارة متحف، ما عليكم إلا ترك تعليق أو تصويت في المنتدى. بهذا ننهي هذا الاختبار. أقول لكم شكرا على المشاهدة. قبل أن تغادروا لا تنسوا اشتراك، تفعيل زر الجرس، شاركوا الفيديو لتعم الفائدة. نلتقي في فيديو لاحق.